ماذا لو أخبرتك أن هناك مدينة مفقودة كان من الممكن أن تغير مسار تاريخ البشرية؟ حضارة متقدمة جدا لدرجة أنها تجعل عجائب مصر القديمة تبدو وكأنها لعبة أطفال. هذه هي قصة أتلانتس، الإمبراطورية التي قيل إنها اختفت في يوم وليلة وابتلعها المحيط. ولكن ما هي الحقيقة في كل هذا؟ هل هي مجرد أسطورة أم حقيقة خفية لحضارة مفقودة لا يريد الأقوياء أن نعرف عنها؟ قبل أن تغلق هذا الفيديو، أعدك أن ما ستكتشفه اليوم سيغير وجهة نظرك حول التاريخ. دعونا نتعمق في أعنف النظريات وأروع المؤامرات وبعض الحقائق التي ستجعلك تتساءل عما كنت تعتقد أنك تعرفه عن الإنسانية. ابقى حتى النهاية وتأكد من الضغط على الجرس حتى لا تفوت فيديوهات القصة الرائعة القادمة. على مر القرون، ظهرت جميع أنواع النظريات حول أتلانتس، ويشير الكثير منها إلى أن الحقيقة قد تم إخفاؤها عمداً من قبل الحكومات والمؤسسات وحتى المنظمات السرية القوية. وهنا بعض من أغربها. رقم 1. قد يكون أتلانتس صحيحاً. لم تبدأ أسطورة أتلانتس باكتشاف أثري، بل بكلمات أحد أكثر الفلاسفة تأثيراً على الإطلاق، أفلاطون. قبل أكثر من 2400 عام، كتب أفلاطون تاريخ حضارة متقدمة كانت موجودة قبل زمانه ب9000 عام، وتقع خلف أعمدة هرقل، ما نعرفه اليوم بمضيق جبل طارق. كانت أتلانتس، وفقاً له، إمبراطورية قوية ومتقدمة تقنياً بشكل لا يصدق، وقد دمرتها الآلهة في يوم وليلة واحدة عقاباً على غطرستهم. لكن هذا هو الشيء المثير للاهتمام. لم يقل أفلاطون قط أن قصته كانت مجرد قصة رمزية، وهو في الواقع يقدمها كحقيقة تاريخية نقلها أجداده إلى الكهنة المصريين. وهذا يفتح الباب أمام السؤال الكبير: هل يمكن أن يكون هناك أي حقيقة وراء الأسطورة؟ لم يكن أفلاطون مجرد راوي قصص. رقم 2. المتنورين يتحكمون في العالم بتكنولوجيا أتلانتس. هناك من يعتقد أن أتلانتس لم تكن حضارة متقدمة فحسب، بل كان سكانها يمتلكون معرفة سرية أتاحت لهم السيطرة على العالم بأكمله. يدعي بعض المنظرين أن هذه المعرفة قد ورثها المتنورين، الذين يستخدمونها للتلاعب بالبشرية من الظل. ووفقاً لهذه النظرية، أتقن الأطلنطيون أشكال الطاقة التي بدأنا للتو في فهمها: الطاقة الكريستالية، وتقنيات مقاومة الجاذبية، وحتى التلاعب بالطقس. من المفترض أن المتنورين قد استعدوا هذه الأسرار من بقايا أتلانتس، وسوف يستخدمونها لمصلحتهم الخاصة والسيطرة على الحكومات والبنوك ووسائل الإعلام. يعتقد البعض أن السبب وراء عدم العثور على دليل دامغ على وجود أتلانتس هو أنه تمت إزالة هذا الدليل عمداً. هل يبدو وكأنه شيء من الفيلم؟ بعض العقول الأكثر تآمراً في عصرنا مقتنعة بهذا. رقم 3. سيطر الأطلنطيون على طاقة البلورات. واحدة من أكثر النظريات الرائعة والغريبة حول أتلانتس هي أن حضارتها لم تكن متقدمة فحسب، بل كانت تتمتع بإمكانية الوصول إلى تقنيات ما زلنا لا نفهمها حتى اليوم. ويتحدث على وجه الخصوص عن استخدامه للبلورات كمصدر للطاقة. ويذكر أفلاطون أن الأطلنطيين كان لديهم معابد عملاقة مصنوعة من مادة غامضة تعكس ضوء الشمس بطريقة مذهلة. ويعتقد بعض الباحثين أن هذه المادة لم تكن مجرد زخرفة معمارية، بل كانت شكلاً من أشكال بلورة الطاقة. هذا النوع من التكنولوجيا، المعروف في بعض الثقافات القديمة، سمح للأطلنطيين ليس فقط بتوليد الطاقة النظيفة والمتجددة، ولكن أيضاً بتفعيل الأجهزة القادرة على التواصل عبر مسافات طويلة أو التحكم في الطقس. هل سمعت عن النظرية القائلة بأن بلورات الكوارتز لها خصائص ميتافيزيقية ويمكنها تخزين الطاقة وتضخيمها؟ ويعتقد البعض أن الأطلنطيين أتقنوا هذه القوة واستخدموها لتغذية حضارتهم المتقدمة.
ووفقاً لهذه النظرية، من الممكن أن تكون أهرامات مصر وأمريكا اللاتينية مستوحاة من مولدات الطاقة الأطلنطية. تكنولوجيا ضائعة لم نتمكن من حلها بعد. هل من الممكن أن الحضارة الأطلنطية استخدمت تقنيات لا يمكننا حتى أن نتخيلها حتى اليوم؟ رقم 4. كانت أتلانتس مستعمرة خارج كوكب الأرض. العديد من منظري رواد الفضاء القدماء أن أتلانتس كانت في الواقع مستعمرة خارج كوكب الأرض، أو على الأقل كان سكانها على اتصال بحضارات على كواكب أخرى. تؤكد هذه النظرية التي نشرها مؤلفون مثل أوريكا فون دانيك أن العديد من الحضارات القديمة التي نعرفها مثل المصريين والمايا وبالطبع الأطلنطيين تلقت المساعدة من كائنات من عوالم أخرى. وفقاً لهذه النظرية، تلقى الأطلنطيون معرفة متقدمة بالرياضيات وعلم الفلك والهندسة المعمارية مباشرة من زوار الفضاء هؤلاء. وماذا حدث لأتلانتس؟ يعتقد البعض أن الكائنات الفضائية تخلت عن الأرض وأخذت أسرارها معهم وتركت سكان أتلانتا تحت رحمة تدميرهم. ويعتقد آخرون أن الأطلنطيين تم إجلاؤهم ونقلهم إلى كوكب آخر أو حتى بعد آخر قبل أن تغرق إمبراطوريتهم تحت البحر. ولهذه النظرية أيضاً علاقة رائعة بخطوط نازكا في بيرو، والتي يعتقد البعض أنها كانت مدارج هبوط للمركبات الفضائية الغريبة. هل كان من الممكن أن يكون لدى أتلانتس نسخته الخاصة من خطوط نازكا مخبأة تحت البحر؟ وربما لم تكن تلك الحلقات العملاقة متحدة المركز التي وصفها أفلاطون قنوات مائية بسيطة، بل كانت عبارة عن مدارج هبوط لحلفائه من خارج كوكب الأرض. رقم 5. ورث الماسونيون المعرفة السرية لأتلانتس. يعتقد البعض أن الماسونيين ليسوا مجرد منظمة سرية للفلاسفة والبنائين، بل هم الحراس الحقيقيون للمعرفة المفقودة في أتلانتس. ووفقاً لهذه النظرية، كان الماسونيون قد احتفظوا بالأسرار التكنولوجية والروحية والمعمارية للأطلنطيين لعدة قرون، ونقلوها في طقوسهم وتعاليمهم الباطنية. يمكن أن تكون الرموز الماسونية مثل البوصلة والمربع تمثيلاً للأدوات الأطلنطية، وسيتم تصميم العديد من المباني المهمة التي بناها الماسونيون مثل البيت الأبيض أو تمثال الحرية وفقاً للمبادئ الأطلنطية. لكن الشيء الأكثر إثارة للاهتمام في هذه النظرية هو العلاقة بين مدينة واشنطن العاصمة وأتلانتس. تشير بعض الأبحاث إلى أن مخطط مدينة واشنطن تم تصميمه بأنماط تعكس بنية أتلانتس التي وصفها أفلاطون، حلقات متحدة المركز من الطاقة والمياه والأرض. هل من الممكن أن الماسونيين أرادوا إعادة إنشاء أتلانتس في العالم الجديد؟ وهي نظرية رغم أنها قد تبدو مجنونة، إلا أنها استحوذت على خيال الكثيرين. ودعونا لا ننسى المسلات التي أقامها الماسونيون حول العالم، من نصب واشنطن التذكاري إلى مسلة بوينس آيرس. يمكن أن تكون هذه الآثار رموزاً للقوة القديمة والحكمة المفقودة لأتلانتس، والتي تم تشييدها في نقاط الطاقة الرئيسية على الكوكب للحفاظ على الاتصال بالحضارة المتلاشية. رقم 6. أتلانتس كانت تجربة فاشلة. نظرية أخرى رائعة هي أن أتلانتس لم تكن مجرد حضارة متقدمة، ولكنها كانت في الواقع نتيجة لتجربة فاشلة. هل سمعت عن الحضارات الأم؟ وهي حضارات متقدمة بحسب بعض الباحثين كانت موجودة قبل تلك التي عرفها التاريخ الرسمي، وستكون أتلانتس أهمها. وفقاً لهذه الفرضية، تم التلاعب بالسكان الأطلنطيين وراثياً من قبل جنس من خارج كوكب الأرض، أو حتى من قبل ذكاء متفوق أراد خلق جنس من الكائنات المثالية. ومع ذلك حدث خطأ ما. بدأ الأطلنطيون في سعيهم للحصول على السلطة في تدمير كوكبهم، وقررت القوى التي خلقتهم إبادتهم لمنع المزيد من الضرر. تأتي فيه نظرية دائرة المحاصيل. ويعتقد البعض أن هذه الأنماط الغامضة في حقول المحاصيل حول العالم هي علامات تركتها تلك الكائنات التي دمرت أتلانتس، تحذر البشرية من مخاطر اتباع نفس المسار.
هل من الممكن أن تكون دوائر المحاصيل بمثابة صدى لحضارة قديمة كانت تسير على الأرض مثل الأطلنطيين؟ رقم 7. أتقن الأطلنطيون السيطرة على العقل. وإذا كنت تعتقد أن النظريات حول البلورات والكائنات الفضائية غريبة بما فيه الكفاية، فانتظر حتى تسمع هذه النظرية. تزعم بعض النظريات أن الأطلنطيين لم يمتلكوا التكنولوجيا المتقدمة فحسب، بل أتقنوا أيضاً قوة العقل. على وجه التحديد، يقال إن الأطلنطيين طوروا تكنولوجيا قادرة على التحكم في أفكار الناس وعواطفهم. يعتقد أن الأطلنطيين استخدموا نوعاً من الهوائيات النفسية أو البلورات لتضخيم موجات الدماغ والسيطرة على أعداد كبيرة من السكان. هذه التكنولوجيا النفسية ستسمح لهم ليس فقط بالحفاظ على نظام اجتماعي مثالي، ولكن أيضاً بنقل الأفكار والآراء عبر مسافات طويلة. حتى أن بعض الباحثين المعاصرين يقترحون أن تكنولوجيا التحكم بالعقل الحالية، مثل النظريات حول التلاعب بالعقل عبر موجات الراديو أو 5G، يمكن أن تكون مستوحاة من الأجهزة الأطلنطية القديمة. تخيل عالماً لا تحتاج فيه إلى الإنترنت أو الهواتف للتواصل، ولكن يمكنك نقل أفكارك مباشرة إلى أشخاص آخرين من خلال هوائيات نفسية. ووفقاً لهذه النظرية، عاش سكان الأطلنطيين في نوع من الشبكة العقلية التي سمحت لهم بالتواصل الفوري والتحكم في السلوك الجماعي لحضارتهم. ومع ذلك، يعتقد أنه تم إساءة استخدام هذه التكنولوجيا، وأن التلاعب العقلي الجماعي أدى إلى الانهيار النفسي والأخلاقي للحضارة، مما أدى في النهاية إلى تدميرها. هل كانت غطرسة الأطلنطيين الذين يعتقدون أنهم آلهة لديهم القدرة على التحكم في العقل هي التي أدت إلى سقوطهم؟ رقم 8. تم العثور على دليل على وجود أتلانتس في هرم برمودا تحت الماء. وفي العقود الأخيرة، اكتشفت عمليات التنقيب تحت الماء هياكل مذهلة يعتقد البعض أنها قد تكون مرتبطة بأتلانتس. أحد الاكتشافات الأكثر إثارة للصدمة تم التوصل إليه بالقرب من مثلث برمودا، حيث يزعم الباحثون أنهم عثروا على هرم ضخم تحت الماء. وهذا الهرم مصنوع من مادة شفافة تشبه الزجاج أو الكريستال، وهو أكبر من أهرامات مصر. بالنسبة للبعض، يعد هذا الهرم دليلاً على أن الأطلنطيين كانوا يمتلكون تكنولوجيا متقدمة قادرة على بناء المعالم الأثرية التي يمكن أن تصمد أمام مياه المحيط لآلاف السنين. لكن الأمر الأكثر إثارة للقلق هو أن البعض يعتقد أن هذا الهرم يستمر في إصدار الطاقة. ويقال إن الأجهزة الإلكترونية تميل إلى التعطل عند قربها من هذا الهيكل، بل إن البعض يزعم أنهم شاهدوا أضواءً غامضة تنبعث منه. هل يمكن أن يكون هذا الهرم الموجود تحت الماء من بقايا تكنولوجيا الطاقة الأطلنطية؟ وأن مثلث برمودا هو المكان الذي استقرت فيه بقايا حضارتهم أخيراً؟ إنها نظرية رائعة استحوذت على خيال الكثيرين. رقم 9. أتلانتس والحضارات المفقودة. عند النظر إلى تاريخ البشرية، من المثير للدهشة عدد الحضارات المتقدمة التي اختفت بطرق غامضة: حضارة المايا والأوليمبس والأناسازي، وبالطبع الأطلنطيين. وقد دفع هذا بعض المنظرين إلى اقتراح نظرية أكثر جرأة: تتبع البشرية دورة متكررة من الازدهار والكساد، حيث تنتهي كل حضارة متقدمة بالتدمير بطريقة أو بأخرى. ماذا لو كانت أتلانتس مجرد واحدة من الحضارات العديدة التي نشأت وسقطت على مدى آلاف السنين؟ تشير هذه الفكرة إلى أن تاريخ البشرية أقدم بكثير مما نعتقد، وأننا مررنا بعدة عصور من الحضارة التكنولوجية المتقدمة، ثم سقطت بسبب الكوارث الطبيعية أو الحروب أو حتى غطرستنا. ووفقاً لهذه النظرية، فإن البشرية مقدر لها أن تنسى إنجازاتها العظيمة، وفي كل مرة تسقط فيها حضارة تبدأ الدورة من جديد، حيث تعيد شعوب جديدة اكتشاف النار والعجلة والرياضيات، لتخسر كل شيء مرة أخرى عندما تقع الكارثة الكبرى التالية. هل من الممكن أن يكون أتلانتس مجرد مثال واحد على هذه الدورة المتكررة؟
وأن مستقبلنا مقدر له أن يكرر هذا النمط تماماً كما فعل سكان أتلانتا. رقم 10. نظريات غريبة حول أتلانتس. فيما يلي بعض من أغرب النظريات التي ربما لم تكن تعرفها عن أتلانتس، والتي ستجعلك تتساءل أكثر عما إذا كانت أتلانتس مجرد أسطورة أو إذا كان من الممكن أن تكون حضارة حقيقية ولم يكن أتلانتس وحده. وفقاً لبعض النصوص القديمة، كانت أتلانتس جزءاً من إمبراطورية عالمية، ويعتقد أن مدناً أخرى مماثلة كانت موجودة في أماكن مثل أمريكا الجنوبية ومنطقة البحر الكاريبي، مما يجعل أتلانتس جزءاً من شبكة من الحضارات المتقدمة. من الممكن أن يكون لمثلث برمودا صلة بأتلانتس. ويعتقد بعض المنظرين أن الاختفاء الغامض للسفن والطائرات في هذه المنطقة من المحيط الأطلسي يرتبط بالتقنيات المتقدمة التي تركها الأطلنطيون. هل يمكن للآلات أو الأجهزة المخفية تحت المحيط أن تكون نشطة وتتداخل مع أنظمة الملاحة؟ جاء الأطلنطيون من المريخ. تقترح النظريات الأكثر جنوناً أن أتلانتس لم تكن حضارة أرضية فحسب، بل كان الأطلنطيون مستعمرين وصلوا من المريخ. وبحسب هذه الفرضية، انهارت حضارتهم على الأرض، لكن أصولها تعود إلى الكوكب الأحمر. تم تدمير أتلانتس بسلاح ذو قوة هائلة. في بعض إصدارات الأسطورة، يقال إن أتلانتس قد تم تدميرها بواسطة انفجار ضخم أو نوع من أسلحة الدمار الشامل التي صنعها سكانها. وربما كان هذا هو السبب وراء غرقها في المحيط. الآن بعد أن استكشفنا النظريات الأكثر إثارة ووحشية حول أتلانتس، أترككم مع هذا السؤال: هل يمكن أن يكون هناك بعض الحقيقة وراء الأسطورة؟ على الرغم من عدم وجود أدلة مادية قاطعة، تظل أسطورة أتلانتس واحدة من أكثر الألغاز إثارة في التاريخ. سواء كنت تؤمن بالحضارات الفضائية أو التقنيات المتقدمة أو المؤامرة العالمية لإخفاء الحقيقة، فالحقيقة هي أن قصة أتلانتس لا تزال تبهر الملايين. وربما يكون هذا أكبر دليل على قوتها، فحتى لو لم تكن موجودة على الإطلاق، فإن أسطورة أتلانتس تستمر في تشكيل تصوراتنا حول ما هو ممكن في هذا العالم وما وراءه. ماذا تعتقد؟ هل تعتقد أن أتلانتس كان حقيقياً أم أنها مجرد أسطورة؟ أدعوك إلى تركها في التعليقات. إذا لم تكن قد قمت بذلك بعد، فتأكد من الاشتراك في قناة Imagine History لتتعرف على المزيد من القصص المذهلة من الماضي والأحداث المنسية والأساطير التي لم تروى بعد. إذا أعجبك هذا الفيديو، فلا تنس الضغط على زر الإعجاب ومشاركته مع محب التاريخ وترك تعليق تخبرنا فيه بأي لحظة تاريخية أذهلتك أكثر. سنلتقي في الفيديو التالي.